أقدم رسالة من هذا المنبر إلى جماعة الزرطاق وهم كثيرون جدا. جماعة الزرطاق اللي يسمعوا فيا، أتحدى شخص هذا المدعو الزرطوق في مناظرة على المباشر في ال live، الجزائريين كامل يسمعوها، يعطينا أفكاره ونعطيها أفكاري وأفكار الناس اللي راهي مأمنة باللي الانتخابات هي الحل للمأزق اللي راهي عايشته الجزائر. أتحدى جماعة الزرطوق اللي صوروا جماعة النوفمبريين وصوروا الشعارات تاعهم متفرقة وبعثوها للزيطوط يقول جماعة القلة القليلة التي تعبد الجيش، نحن نعبد الجيش ولا نعبد انجلترا، نحن نعبد الرب الواحد ولا نعبد فرنسا. جماعة الزرطوط رسالة مباشرة لكم، من ينقل له الرسالة؟ أتحدى الزرطوط في بث مباشر يراه الجزائريون. هات ما عندك من أفكار وأنا راح تسمع الأفكار. إذا تقول للأستاذ الزرطوط نعاودوا لك الدراسة. قولوا يطلع لنا غير في ال live تاعو برك، قولوا يطلع لنا في ال live تاعو. لا تفتحون كتب التاريخ، اقرأوا تاريخكم. ومشكل الجيش أنه فتح كتاب التاريخ، قرأوا التاريخ. حد اثنين جابوا المجاهدين، اثنين جابوا المجاهدين، اثنين جابوا المجاهدين، بالمكحلة والسكين، ما كانوش سوافين، ما كانوش مبردعين، ما كانوش مبردعين، ما كانوش مبردعين، ما كانوش مبردعين. هات اثنين، هات اثنين، هات اثنين، هات اثنين، هات اثنين، هات اثنين، هات اثنين. فليحيى الجيش الوطني الشعبي الذي هو سليل جبهة جيش التحرير الوطنية. عندما كانوا الرجال يحاسبوا وكانوا الرجال يتحاسبون. منطق أي دولة هو العدالة، منطق أي دولة هو استقلالية القضاء. وتعدكم، نعم اللي فاهم ال message عليه، نعم راح يلحقك المنزل. شكرا لك، شكرا لك، بل تذهب، بل تذهب، ليس لدي وقت للحديث معك، هناك مهمة سامية أصبو إليها، لا أتكلم معك. You can keep silence or you can go. I do not speak. ولاد فرنسا برا برا، ولاد فرنسا برا برا. ما نوصلوش بها. أوزوافي، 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 يا مبردع أوزوافي. نعم، منطق الدولة الجزائرية، الدولة الجزائرية تقوم على بيان أولاد الحركة، الدولة الجزائرية. لا سمام لا إبيان، نوفمبر هو البيان. لا سمام لا إبيان، نوفمبر هو البيان، نوفمبر هو البيان. الدولة الجزائرية تقوم. وشي عرفنا وش هي الدولة؟ ماكش عارف وش هي الدولة؟ الدولة مجموعة مؤسسات وشعب عايش في رقعة جغرافية. أرواح نقريك شوي جغرافيا، أرواح نقريك شوي تاريخ، أرواح نقريك شوية أنثروبولوجيا، أرواح نقريك شوية فلسفة. كتاب ما حليتوش، نعم كتاب ما حليتوش، تجي تحل في فمك عندك كافة الحرية. شعب خوا خوا، ولاد فرنسا برا برا. جيش شعب خوا خوا، ولاد فرنسا بالشرفاء. جيش شعب خوا خوا، ولاد فرنسا مع الخونة. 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 جيش شعب صور النوفمبريين الصلاة تعجبه هذا المبردع، خذها إلى سيادك، خذها للزرطوط، يقول لك واجه معاه وتكلم معاه وتحاور معاه، يعطيك الأوامر. أنت قواد، أنت باين عليك قواد يا الزرطوط، يا قواد. أيها القواد، الزرطوط هو الشيطان بنفسه. في كاسة فينا تتبع فينا، أو الكلب تاعي يتبعني أكثر منك. روح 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 بركة ما تتبع فيا، روح يا المبردع. سيطرت تحي القرعة تولي تجي تتبعني وما خليكش تتبعني. الشيطان الخبيث وانت على سيادك يا المبردع يا زرطوطي، زرطوطي تبقى. نعم، أين تستحون مصادر معلوماتكم؟ نعم، تجيبون مصادر معلوماتكم كل يوم live بالتاي بالعسل بالزنجبيل. مصادر المعلومات متوفرة عندكم 7000 مصدر معلومات، ولكن لأنهم النظام البائد البائس. الزوافي السابق علمكم ما تقراوش، صفحة مقال تقراه فكنا ما تقراوش. ما عندك، ليس مشكلتي انك ما تقراش، المشكلة الوحيدة تاعك انك ما تقراش صح في وجهك مع اللي يقراو.